الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا مرشدي يا خاتم النبيين اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد بعد مغفر الله صلاة دائمة بدوام ملك الله جزا الله النصر على سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وآله وسلم وأهله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا مرشدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا خاتم النبيين جزا الله عنا محمدا وأهله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا شفيع المذنبين يا رحمة للعالمين يا خاتم المرسلين يا خاتم المرسلين يا شفيع المذنبين الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا شفيع المذنبين الصلاة والسلام عليك سيدي يا مرشدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا رحمة للعالمين صلى الله عليه وسلم وعلى آله الصلاة والسلام والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا مرشدي يا شفيع المذنبين الصلاة والسلام عليك سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا رحمة للعالمين الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا رحمة للعالمين الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا شفيع المذنبين الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا شفيع المذنبين اللهم صل على محمد وبارك وسلم جزا الله النصر على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم يا الله يا رحمن يا رحيم يا حي يا قيوم اللهم اغفر لجميع